مثل كل يوم وكالعادة على هذا الطريق تمر آلاف قدامي لها غاية وأمل، وهالغايات متجامل عدو لا صديق، ولا تعرف سوى اللي يتبع أقوى عمل. تعرف اللي إذا واجه تحدي يرحب به، الحل عندي ولو تصعب يهونها ويذكر، يا كثر أيام صعبة بس تعدي، صعبة بس تعدي. إذا بانت خيوط الشمس وداعا نقولها للأمس، وفز اليومك تنفس حياتك تنتظرك بشوق، تحيالك وإصرارك قوي يا طاهر. مثل كل يوم مقدارك بهالإحساس طاير فوق، كثر ما تعشق أحلام